خويا المخيم الحمد لله راه زين، وهاد الشباب راه الله يعمر لهم الدار، الناس مزيانين وكدي على خيره، ونطلبوا الله سبحانه وتعالى الزواج لازم يتلاقوا بحال هكا العام العام، وتبقى الاخوه بعضياتهم، وان وليدي وفتهم يعلموا العربيه يعمروا في الدين ديال الاسلام، يكون الحمد لله اتفقوا واحد وتكون لكم الحاله دار بعضياتهم، والحمد لله الله يجازيهم بخير. راه فرحوا بنا وكدي على خير، حنا اول مره جينا لهاد البلاد سعيده وفرحوا بنا، انا والسي الحاج صديقي الوحيد، ولا اله الا محمد رسول الله، لا يوفقنا لا يوفقكم الله خير جميعا. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.